تكلمنا في هذا البرنامج عن شيء بسيط من تسخير هذا الكون لنا، حيث هيأ الله سبحانه وتعالى لنا أفضل الكواكب، وسخر لنا الشمس والقمر والنجوم والبحار والحيوانات والنباتات، ولن نستطيع أن نحصي نعم الله سبحانه وتعالى وفضله علينا. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. يجب علينا أن نعلم أن رحمة الله سبحانه وتعالى فينا أن أنزل علينا هذا التشريع في تحريم الخمر. Pick up any newspaper in this country, any day of the week, you're probably going to find a story about someone who was injured or killed by a drunk driver. So it is something that sadly is very common. كيف تخلصت من إدمان الخمر؟ كيف استطعت أن تتوقف عن شرب الخمر؟ أسأل الله سبحانه وتعالى لك الثبات. Well, later I went to see a doctor. The first phase was detox. So I had no biological excuse to go to a pub or to go to a market and buy some alcohol. Then it is when your really motivation comes in, because when you're clear of alcohol, actually it's a preference to keep it that way. في لوبي ضد الكحول قوي في السويد، وهذا الذي ذكرته في البداية أنه صارت في ثورة مضادة لشرب الخمر ويعني معاملات بالخمر إلى آخره، الذي كان في أسوأ حالته في القرن الثامن عشر. لا يشربون في أيام دوام العمل من يوم الاثنين إلى الجمعة، بل يشربون ليلة السبت والأحد. وهذا يعني ربما لفت نظري عندما قال الله عز وجل في مرحلة من مراحل التحريم لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، فكان المسلم لا يشرب في الظهر لأنه لن يقدر أن يفيق حتى يصلي العصر، ولا يشرب بعد العصر لأن المغرب سيأتيه، ولا يشرب بعد المغرب حتى تأتيه صلاة العشاء. فكان يشرب ماذا؟ بعد العشاء وقبل الفجر يكون مستيقظ. فهذا ربما تحجيم، ونأمل أن يكون هناك حفاظ أكثر على البيئة والأرواح من هذه المخدرات إن شاء الله. Hardest part is the social phase, because you have lots of friends and that you used to drink together, or you need to definitely change the way you spend time with the other people. الكتاب اسمه فوغا فارونيكتر. ابن رشد اشتغلت على هذا الموضوع لأنه المسلمين في السويد جزء لا يتجزأ من المجتمع السويدي. سبب تعاقب الليل والنهار هو دوران الأرض حول نفسها كل 24 ساعة، وسبب تتابع الفصول الأربعة واختلاف مدة الليل والنهار هو دوران الأرض حول الشمس بصورة مائلة. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. فالانتحار عملية معقدة جدا. الإنسان الذي يقوم بهذه العملية بالتأكيد يمر بأزمات كثيرة، ليست فقط الكآبة جزء من عدها، أو هاي الأزمات تسبب كآبة ممكن أن تكون نتيجتها أنه يقوم الإنسان بالانتحار. بس بالتأكيد هنالك أسباب متراكمة وليست فقط الكآبة أو عدم الضوء، لكن هنالك حالات احنا شفناها كان الدافع الرئيسي للانتحار الذي زاد هذه هو الظلام. For instance, when you see the green color in the aurora that most people can see, it's a electron colliding with atomic oxygen. But if you look further down, where you have this very fast flickering beautiful light that I like to call 4278 Ångström, but it's really kind of violet bluish purple.
It's electron colliding with a nitrogen gas molecule. الزكاة تعتبر هي عصب الاقتصاد الإسلامي، فهي تحل كثير من المشكلات الاقتصادية في المجتمع. وهذا يجرنا إلى اللغز، لغز المليونير الذي لا زكاة عليه، وهو الشخص الذي فرض على سياسته المالية في شركته مثلا، الشخص يملك 100 عقار واعتقد أنه مليونير، وبالتالي إيراداته تتدفق عليه شهريا وربما أسبوعيا، ثم هو فرض على سياسته المالية في داخل الشركة أن أي تدفقات حاصلة يجب أن توجه فورا بما لا يزيد عن 6 أشهر، توجه إلى شراء عقار جديد ثم إلى تعمير هذا العقار. فهم هذا المثال يفهمنا ماذا يريد الإسلام من وراء ذلك. لو تتبعنا سلوك هذا المليونير الذي لا زكاة عليه، فبعد 10 سنين سنجد أنه أوجد للاقتصاد ما يعادل 500 وحدة سكنية جديدة حتى يبنى هذا العقار. كم يتطلب من الأيدي العاملة؟ الشيء الكثير. كم يتطلب من السلع والخدمات في الاقتصاد؟ الشيء الكثير. أما فائدة الزكاة للمجتمعات فهي لا تعد ولا تحصى، منها إحساس الأخوة بين المسلمين والمواساة فيما بينهم وبين بعض، كحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. الزكاة تطبق كل ما في هذا الحديث. أما الأمر الآخر من فائدة الزكاة للمجتمعات أنها تلغي الفوارق بين طبقات المجتمع، فلا تكون طبقة تموت من الجوع وطبقة كبيرة من الأغنياء، فهي تقرب كل الطبقات في المجتمع، كما حدث في عهد الخليفة عمر بن عبد العزيز عندما أراد الأغنياء أن يدفعوا الزكاة لم يجدوا أحد يستحق هذه الزكاة، والسبب أن كل الأغنياء أخرجوا زكاتهم. سبحان الله، حاسة السمع عند الخيل قوية جدا، فهي تسمع ما لا يسمعه البشر، تسمع الترددات العالية وتسمع الترددات المنخفضة. لكن الفرس كانت تستخدم كثيرا مثل المباحث الاستخبارية في مقدمة الجيوش، لأن الفرس العربية أو الإناث من الأفراس عندها حاسة السمع قوية جدا، ذلك لحماية طفلها. فسبحان الله هذه القدرة تستشعر أي حركة في أي مكان كانت، وتنبه راكبها والفرسان أو الطليعة اللي طالع عليها في الانسحاب أو غير ذلك. ترى الفرس حالها حال الإنسان، يعني بالنهاية هي أنت تقدر تطلع اليوم مزاجك وايد ممتاز، وتطلع وأنت مبتسم ونفسيتك جدا إيجابية، وبنفس الوقت اليوم اللي بعده تلقى أنت في شيء مضايق من داخل ما تدري شنو هو. نفس الشيء تلقاه على الفرس أو تلقاه على الحصان نفسه، اليوم مزاجه وايد ممتاز، وبالعكس قاعد يبدع بالتمرين، وبنفس الوقت قاعد يبدع بالبطولة، هم من الناحية الثانية تلقى يوم من الأيام يكون مزاجه وايد متعكر. طبعا احنا لما نتكلم عن الخيل فهي الخيل لثلاث كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام، وأهمها هو الأجر. الخيل لرجل أجر. وما هو الأجر؟ الأجر هو أن تربطها وتربيها وتوكلها وتهتم فيها، نية الأجر وهو للجهاد في سبيل الله تعالى. احنا الحين ما عندنا من المعارك وهو الجهاد للرجل أو لمربي الخيل، الأجر في النية. فتخيل بما أنك نويت هذه الخيل بالأجر لله سبحانه وتعالى بروثها وبولها والتراب التي تجري عليه وحتى نفسها التي تأخذ، بكله أجر لمربيها والقائم عليها. لما نتكلم عن موضوع اللباس يجب علينا أن نعلم أن الله سبحانه وتعالى والنبي صلى الله عليه وآله وسلم ما حددوا لنا لبس معين نلبسه. الأصل في اللبس هو الإباحة، يعني البس اللي تبيه، ولكن في أمور 5 لا تتجاوزها في اللباس. الأمر الأول أن اللبس ما يكشف العورة، يعني لا تلبس لبس ضيق أو شفاف. الأمر الثاني أن لا يكون في اللبس كبر ولا خيلاء. الأمر الثالث ما يكون في اللبس إسراف. الأمر الرابع أن النساء ما يلبسون لبس الرجال ولا الرجال يلبسون لبس النساء. الأمر الخامس وهو خاص للرجال فقط، أن الرجل ما يلبس لا الذهب ولا الحرير، غير هذا البس اللي تبيه.
النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعلم إذا تأخروا الشباب في الزواج سوف تنتشر أخلاق سيئة جدا لا نرضاها في مجتمعاتنا. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام أوصى كل الشباب بالزواج فقال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. وجود الولي جدا مهم. شلون؟ أول سبب وأهمية في وجود الولي إنك نظرة فاحصة أخرى مع الزوجة. رقم 2 كطرف حماية للطرف الزوجة. فلقينا احنا كثير من الحالات لما الزوجة تتزوج عن طريق احنا نسميه عض الولي اللي هي رافعة قضية على أبوها، الزوج هني يوم من الأيام فلتت خلينا نقول أخلاقه وقلت قيمه وتجاوز حدوده مع الزوجة، منو حاط بباله بيدافع عنها؟ ما في أحد. فممكن هو يطلق العنان لأخلاقه السيئة، غير لما يكون أبو زوجة موجود وأنا خطبتها منه. كما جعل الله سبحانه وتعالى للزواج تشريع جعل أيضا للطلاق تشريع، ولكن الله سبحانه وتعالى وضع آداب كثيرة ودقيقة ومحددة بعد الطلاق حفاظا على حقوق المرأة. في آيات كثيرة في سورة البقرة الله سبحانه وتعالى يقول مثلا: فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: وللمطلقات متاع بالمعروف. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تنسوا الفضل بينكم. ويقول عز وجل: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. سورة الطلاق اللي الله عز وجل يتكلم فيها عن الطلاق وتسمى بالنساء الصغرى، الله سبحانه وتعالى أوصى الرجل المرأة بتقوى الله عز وجل فقال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وقال: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، قال: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. بعد كل هذا الكلام يقولون أن في الإسلام ظلم للمرأة. في بداية خلق الإنسان دكتور عندما يكون جنين، هذا الخلق العجيب هو القلب، كيف يتكون من البداية؟ القلب يتخلق بطريقة عجيبة جدا، بطريقة الالتفاف. يعني تصور أنت كأن عندك تيوب واحد تلف على بعضه، بعد تلف لفة ثانية لأن في 4 غرف. أي نعم. يعني يلتف إلى اليمين في البداية وبعدين إلى اليسار. إذا التف لفة يعني غير، وتصير بعض الأحيان طبعا لأن بعض الأحيان نجد العيوب الخلقية في القلب بسبب الالتفاف المعاكس. لفة معاكسة صار يمين يمين مثلا، يمين يمين يسار يسار، لذلك يصير في بعض العيوب الخلقية. دكتور، ما هو رأي الشرع في نقل الأعضاء؟ الأعضاء نقسمها إلى 3 أقسام. القسم الأول أعضاء متجددة في جسم الإنسان، إذا تبرع بأي شيء منها يتجدد ويرجع مرة أخرى مثل الدم والجلد، فهذا يجوز التبرع به بلا إشكال. الثاني الأعضاء التي تتوقف عليها حياة الإنسان، إذا تبرع بها وهو حي مات، هذه بالتأكيد لا يجوز التبرع بها، مثل القلب في حال الحياة، لكن ممكن أن يتبرع بقلبه بعد وفاته. الثالث سائر أعضاء الجسم اللي ممكن أن يتبرع بشيء منها ولا تتعطل حياته ولا تتعطل وظائف الجسم، فهذه وقع الخلاف فيها بين العلماء، يجوز التبرع بها أو لا. هناك طائفة يقولون لا يجوز باعتبار أن الإنسان لا يملك أعضاءه، ولهم أدلة كثيرة. والقول الثاني وهو الأصح أنه يجوز للإنسان أن يتبرع بها. لما يكون تشخيص ميت دماغيا معناته الإنسان هذا ميت لا محالة. نعم. يعني خلال 2-3 أيام ميت. لذلك هذا عضو القلب عنده عضو حساس جدا، وإحنا نجد في خسارة في التفريط في هذا العضو الحساس، وفي هناك من يمكن أن نستفيد منه. طيب دكتور، الميت دماغيا هل يجوز نقل قلبه؟ الميت دماغيا إذا كانت الأجهزة موجودة على جسده للتنفس ولتحريك الدورة الدموية وكان القلب موجودا، لكن الأجهزة هي اللي تحرك الدورة الدموية، وبإمكان الأطباء نزع القلب والاستمرار بتحريك الدورة الدموية من غير وجود القلب، في هذه الحالة يجوز بشرط أن يكون هذا الميت دماغيا قد أوصى. نعم. إذا لم يوصي فإنه لا يجوز التصرف بأي جزء من أجزاء بدنه أبدا، لا يجوز، حتى وإن أذن الورثة، لأنهم لا يملكون أن يتبرعوا بشيء من جسده. Gracias a la solidaridad de una persona y de una familia que ha donado ese órgano. إنه الشافي، فهو الذي يرفع البأس والمرض، فقد يبرأ الداء مع انعدام الدواء، وقد يشفى الداء بلزوم الدواء، فلا شافي لكل الأمراض إلا الله سبحانه وتعالى، حتى لو تجمع كل الأطباء. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. سكت الوجود لأن حرفك قال
حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود.